هذا شوية بعيد عليا، انا عارفه بلا ما تقولوها ليا. هكا كندير ليه، ياكو. عاوتاني الوسط كندير هذا ديال Fit Me. شوف هكا كيعطيوني la couleur ديالي. الحياة سهله. غادي ندير هاد ال powder ديال MAC باش نفيكسي l'anti-cernes. ندير شوية غير باش نفيكسو، ماشي كتخشيو وجهكم في الطحين. شوفوا انا déjà دايرة الشفار، نشوفهم كيبانوش بزاف، كيبانو عاديين. déjà اصلا عيني فاش كندير لهم ماسكارا كيطلعوا اكثر، ولكن ماشي مشكل. لما ندير هاد العين ونوريكم جوج. صافي درت ايلاينر. دابا غادي ندير blush ديال MAC، ندير lip liner ماشي اللي ديال الشعكر، غادي نعكر به ونيت وصافي نوريكم ال outfit. ندير هاد ال highlight ديال Golden Rose. صراحة واخا كتكثروا منه ما كيبانش، ما كيعطيش effet بحال، فهمتوني ياكو. صافي المهم واخا انا I love نديرو صبعي. Outfit is done. المهم السلالة خديت هادي وهاد السروال، خديتهم من 7 Girls Fashion، sac من سيمو شوب و les espadrilles Lacoste. صافي قولوا لي واش نبقى ندير لكم get ready with me بحال هكا. Bye.